شخطيتي الثانية يا حلوات يا عسل لفانيلا، اكيد كلكم سامعين بهذا ال cosmetic، موجود بيمكن 9 افرع بالعراق، غني عن التعريف، ما يحتاج كلش هواية احكي لكم عنه. بعد قليل راح ترافقني وحدة من الحلوات البنات حتى نحكي بالتفاصيل. المكان ما شاء الله كلش فخم وشرح وكبير ونفه. انا اليوم وين؟ باليرموك، لانه اذا اريد افتر حقيقة على كل الافرع ما راح يبقى عندي اصلا وقت، فاجيت اسوي لكم تغطية حلوة عن المكان هم تتعرفون عليه. وهو ما صار له هواية فاتح، ايش قد صار لكم فاتحين؟ شهر. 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 شهرين بس، اذا لزوم التغطية. خليكم وياي، كل انواع البراندات العالمية راح تحصلوها بهذا المكان، ما يحتاج بعد تسافرون تروحون سيفورا تفرفرون مطارات تدوخون هذا ال item ما موجود، كل شيء موجود هنا. فخليكم وياي، تعالوا اعرفكم على شكو ماكو بهذا المكان. شوفوا لي جمال الواجهة مالتهم، هاي الدخول أول ما تفوتون، تعبانين حيل حيل على هذا المكان. شوفوا هذا مناش قد حلو، هذا كافيه ايف اللي قلت لكم عليه، هم بصفه. فتعالوا انا وياكم. هاي القطعة للبيع، ها عبالي. شوفوا المكان ما شاء الله ايش قد واسع وكبير وحلو. مراحب يا حلو حبيبي، حياك الله قلبي، تسلمي لي يا ابوي. شوفوا ايش قد حلو، يعني ما شاء الله كلش كلش كبير المكان. وهسه راح نتعرف عليه انا وياكم سوا واراويكم كل الاقسام اللي موجوده بيه. خليكم وياي يا عسل. الجميلة راح تكون وياي نسوي tour بهذا المكان الجميل. حبيبي خلينا نحكي اول شيء على قسم الشامبوات. هذا شنو هذا الشيء يعني لامحته هذا؟ شي هذا إيه. شامبو راح يكون عندنا مال شعر جاف، يعني brand كلش كلش لطيف، راح يشتغل لنا ترطيب، راح يشتغل لنا shine، راح يعطينا لمعه للشعر، وبنفس الوقت راح يشتغل لنا ترطيب. حلو. وعندنا بنفس الوقت اللي بكرياتين، وبنفس الوقت عندنا مال شعر curly اللي يجي بال aloe vera، وعندنا اللي يجي بالارغن. حلو. بس يعني احنا هنا تجي الزبونه ونحدد نشوف شنو نوع شعرها، وراح اكيد نعطيها على يعني نوعين اللي هي وتسألوها شعرك دهني، شعرك دهني او جاف. ممتاز. او straight، وبعدين بوقت ذاك نحدد. ممتاز. شوفوا عندهم مورفي، هاي كل الإصدارات الجديدة اللي تشوفون، وهذه انستازيا كل الإصدارات الجديدة، ما قلت لكم بعد ما يحتاج تروحون سيفورا. شوفوا هاي الأشياء، شفتي بعد شو يردون. شوفوا حلو، هذا عندي إياه، هذا النسخة. هذا باليتات اوفرا، وهمنا عندنا جنطة كبيرة مال اوفرا اللي تجي يعني نظام كل okay، يعني بدل القطع الصغار من اوفرا حاطيها ب set واحد. وعندنا هذول الاضاءات اللي تجي مفردة، وعندنا الباليتات. حلو. عندنا شنو بعد هنا؟ هدى بيوتي، الحب. الحب. عندنا الباليتات ال mini. okay. وعندنا الباليتات الكبار، موجودة كل الإصدارات. حلو، حمرها تجنن طبعا، هسه نشوفها. هذول الزيتات اجوا جديدة همينة من هدى بيوتي. اتخيلهم باللون حلوين. واللون الوردي، اذا حابة اشوف. يلا نشوف. يلا نشوف. شوفي شلون يجي. شوف. همينة هنا يجي حمر. شوفوا اني احب هاي الميني مال هدى بيوتي، الحمر تاخذ العقل. يجننون. تجنن بالضبط، وياك بجنطه، اي كلش حلو. شوفوا بنات، احنا طبعا خصوصا البنات اللي مسوين ice cut يصير عندهم اكو شويه فراغات بالشعر، حتى البنات اللي قليل عندهم baby hair يصير فراغات. شوفوا هذا ال product يجنن، انا حاخذ واحد منه من مورفي، يجنن يجنن. شوفوا انا حاخذ هذا لانه قريب على لون شعري. اكيد انت هذا لون. هنا عندنا هنا براندات ال curly همينه، عندنا هنا ماسكات الشعر مال ادفانس كلينيك، ادفانس كلينيك طبعا brand كلش لطيف. عندنا هنا مال اويستر الماسكات، ذولي معجزه، حرفيا معجزه. حلو. اكو موجود مال شعر اللي يكون يعني يعاني من تساقط، اكو موجود عندنا مال شعر دهني، اكو عندنا موجود كل انواع الشعر. كل انواع يعني لا الشعر. تحتارون. اكيد طبعا. حلو. وعندكم هاي البنوته تساعدكم باي شيء طبعا، أكيد. كل المشاكل اللي إحنا هنا كل الموظفات يعني اي شيء يحتاجون حيجون يساعدوهم بالضبط. حبيبتي. حال وحده جت يعني محتاره ما تعرف شو تريد، او وحده جت تعرف شو تريد، احنا ماكو حيره ويا فانيلا، ماكو. حلو. عندنا شوفي هذا الشامبو يجنن، هذا شورات الجسم. ال shower gel هذا يجنن، دا تشوفوه بنات؟ مال جيكورا. كل الوانه اني عندي اياه. يعني يجنن. حقيقة. يعني أنا استخدمه. صح. الرغبه مالته تكون كلش لطيفه. كلش حلو، كلش حلو. عندنا هنا وانا. The Organic Pharmacy، هذا شو يسمونه ال shower gel، كلش لطيف وراغي وبنفس زين، اذا وصلنا لاحلى نوع scrub، شو ترشحي لنا؟ اكيد ال Tree Hut. الامريكي. ال Tree Hut، ال Tree Hut هذا brand امريكي، المقشرات مالته تكون بريحه الفواكه. Okay، وانت بس باعي الاعجوبه يعني حرفيا باعي القوام مالته شلون يصير. حلو، زبدة. كلش حلو ولطيف همين. يجنن. التقشير مالته حيل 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 يعني يناسب، اكو مثلا بشره تكون متحسسه، اكو بشره عاديه، حيناسب يعني كل انواع مو قلنا ماكو حيرة هنا. أكيد كل طبعاً شيء. ماكو حيرة، كل زين، Victoria's Secret شو اخبارها؟ كل انواعها. كل شيء. المرطبات مالتها. وصلنا يم قسم السبلاشات والمرطبات مال الجسم. عندنا هنا Victoria's Secret، عندنا مجموعة من Bath and Body Works. واكيد عندنا مويرا الحب، مويرا، مويرا. باعي هذه شنو؟ فد سبلاشات، فد مرطبات، شورات مجل، ثباتيتهم كلش تكون حلوه. موجود عندنا اللي بالورد، موجود عندنا اللي بالفانيلا. كل شيء. موجود عندنا وبعد سعره مناسب. وسعره مناسب، سعره 10,000 دينار. يعني انسب من Victoria's Secret بهوايه. وعندنا عرض، اذا تاخذ ثلاث قطع ب 25,000. موجودة الباكجات مالتهم في حال حبوا ياخذونها هدايا او شيء. Fenty Beauty، NARS، Make Up For Ever. Make Up For Ever هذا عجيب، احكي لي يا حلوه. حبيبي، عندنا يعني كل البراندات هنا. عندنا الاضاءة مال Fenty Beauty بلونين، اللون الابيض واللون الوردي. عندنا البلاشرات مال NARS. مال NARS حلو. عندنا Make Up For Ever. Make Up For Ever، عندنا ال concealers مالتهم وعندنا ال blush، وهمنا بنفس الوقت تشوفين عندنا Anastasia، Milani، وهمنا عندنا NYX، Voyage مال شموسه. مال شموسه. اكيد. بوساتنا شموسه الغاليه. شوفوا NYX، انا هذا احبه، ال palette. هذا كلش contour. حلو، palette contour. والكل standard، هذا الكل يحبه. بالضبط. اي. يعني حتى تقدر تستخدم سمر كانت او winter. طبعا هذا المكان الجميل، بصراحة قلت مستحيل اطلع منه وما اعوف لكم هديه. انا عايفه 30 هديه ل 30 بنيه. 30 هديه. اي، 30 هديه ل 30 بنيه تجي تشتري منا اي شيء، عسى ما قلم كحله، قلم حمراء، عسى ما بقيمة 5000 دينار، ما تطلع اذا ما تقول لهم وين هديتي، انا من طرف شهد. فتجون الفانيلا وتقولون نريد هديه شهد، راح اترك لكم هديه كلش حلوة تليق بيكم. وصلنا الاوفرا، طبعا عندهم اوفرا، هذا ال standard كلهم يحبوه، هذا نفس الحاله. بعد شنو عندنا؟ عندنا الباليتات مالتهم مال الاضاءه. هاي وهذا تجنن. عندنا ال palette مالتهم مال الحمر، وانا شرحت لك قبل شوية على الجنة. عندنا ال box اللي قلتي عليه كامل. وعندنا هنا Tarte. صمغ مال رموش، عندنا رموش. هاي رموش حلوة. تجنن. الطرفية والمسحوبة، هاي مجربتها موجودة أنا. كل الأنواع. تجنن. أيضا Huda Beauty رموشها موجودة هم حلوة، إصدارات الجديدة. بعد شنو عندنا؟ شوفي، هذا اللي مستخدمته مال Clarins. Clarins الأصفر، هذا اللي تحت العين يجنن. اي صحيح. كلش حلو هذا، انطاني نتائج عجيبة بصراحة. بعد شنو عندنا؟ عندنا هنا مرطبات مال الشفة. عندنا الفازلين، عندنا الاماسام، الاماسام كلش لطيف. حلو. عندنا مال The Organic Pharmacy، The Organic Pharmacy حرفيا كلش كلش لطيف. عندنا ال skin care والشغلات، الغسولات. الغسولات هذه. مال البشرة. شوفوا هذا كمرطب، صراحة جربته، ريحته كلش طيبة، عجبني، والقوام مالته حلو، ف it's amazing، حبيته. خلي لي يا حبيبتي يا روحي. زين، اذا سالنا هاي الحلوة الجميله، انا حاطت لها فلتر وهي مفلتره، شنو احلى مسكاره مرت بحياتك كلها بصراحه؟ Huda Beauty. Huda Beauty. Huda Beauty تجنن. خاف لان عراقية Huda Beauty قاعد تفزعي لها. يعني بس هي حلوه. هي تجنن. باعي، اول شيء تجي يعني طرفين، خلي اشوفك انا التيكه مالتها، تجي طرفين، الطرف هذا راح يعطيك طول بتعبئه وهذا والثاني راح ينطيك مثل التمشيطه. تقويسه، وراح يعطيك تفرقه هم. 100%. كلش حلوه، وهم اللي تقدرين تستخدمينها يعني جهة واحدة على السريع. وما اتوقع اثنين يختلفون عليها، ما تخلص. اي بها بركه. هنا تقول لي شهد جربي لي هذا الغسول، بس وراها لازم تدعي لي. تحفه. واذا ما لحقت مرجوعه. صدق فعلا، يلا راح اجرب واشوف. كلش حلو، هذا من Glam Glow يعني Glam Glow. اكيد، حتى ماسكاتهم حلوه، كل شيء عندهم جنن. حلو. ماسكاتهم كلش لطيفة يعني. عاشت الايادي. حبيبتي. اريد ايش كنت تديرين بالك على متابعاتي اذا بعيوننا جو. نخليهم. سالم والله العيون. عمري. حبيباتي، ورد خصومات حلوة لهم. طبعاً. ولا تنسون ال 30 هديه، حبقيها امانه يمكم. بعيوننا. اول 30 قمر تجيكم تعطوها الهديه. ووصلي لي وياهم بوسات لهم يا روحي.